يا جماعة ايه احلى، الزرقاء ولا الصفرا؟ اكتبوا لي بالكومنتات، الزرقاء ولا الصفرا؟ حبكم. اكيد السوداء. مرهوف مرهوم اشوى اشوى، والاغراض هدول مين بده يطبقون؟ لكن اشتري وحط وبنشطف الغراض. ايه ايه تم ايش في؟ القبض علينا. تم القبض على ليش؟ وين حتكون انا تم القبض؟ بعدين كم ابي عنده؟ خلي لي قلبكم حبايبي، القلب يسعد لي قلبكم يا رب. نحن اليوم جينا على المول من شان شو؟ سواء لبس. يخلي لي قلبكم يا رب. حبوا اليوم تشتروا اغراض، اشتروا لبس. اخذتهم على مول كثير حلو، كثير مشهور، كثير ضخم، واسعاره كثير رخيصة وحلوه. تمام. هلا نحن برهوم اليوم بدي نقي احلى لبس. شو بدك تنقي اليوم يا برهوم؟ لبس. بوط ولبس. بوط ولبس، كل شيء رح اشتري. طبعا الاكل اليوم مشتري على فروج. بعد التعب اكيد في اكله طيبة كثير. اكيد جوعان مو هيك؟ جوعان. ايه. ايش الاكلة برهوم؟ قل لهم هيك. كاين فلوج وبطاطا. فروج بصينية. فلوج بصينية. فروج بصينية، فروج ببطاطا. ما بصير باركين بمطعم هنن عم بيطلبوا، يعني باركين في قلب مطعم عم بيطلبوا، ما بصير ابدا، يعني بدهم اياه بده يصير. تمام. يخلي لي قلبكم يا رب. وهلا رح نكمل معكم، نفرجيكم هيك مناظر كثير حلوة قبل ما نروح نعمل الاكلة الطيبة. تمام؟ خلي لي قلبكم يا رب. مو جوعانين؟ ايمتى نخلص نشتري اغراض اليوم؟ يسعد لي قلبكم يا رب. والله اليوم لا يفلسوني يا شباب، اليوم ما ريتم معي شيء. اكيد، لا بتقول لهم اكيد فلسوني اكيد. ايه اكيد اكيد يعني. وهيك؟ ملابس ونبلش. طبعا في كثير ملابس بنبلش. يلا. كل واحد كم طقم؟ 100. 100. 1000 واحد. يفتح لكم محل عندي بالبيت. 1000 واحد. حبايب القلب جننوني، فتلوني المول كله، بدهم بس عشان يشتروا هالطقمين ثلاثة. لا ايش اعمل فيهم ماني عرفان اليوم انا. شوفوا لي هال look حلو هذا جديد، ما بعرف اذا مبينة عليكم. كيف هي للبحر، عن جد جدا رائعة يعني، وبيدخل منها هوا من هون هيك. حلوة حلوة كثير حلوة يعني، الشبكة كثير حلوة. شايفين كيف؟ خلي لي قلبكم يا رب. لك مرهوف مرهوف مرهوم. هو شو هي شحاطة كثير حلوة، كثير كثير حلوة، مو كثير حلوة. ايش اعمل فيك هلا؟ طلعتني نزلتني كثير، ايش اعمل فيك؟ بدي اشتريها، بدي اشتريها. فرجيني يا حلوة. حلوة حلوة، ورا جلد من قدامها هيك باتمان. حلوة حلوة تمام، يلا بناخذها. اليوم شوفوا شوفوا في لعب كثير نلعب فيه. خلصنا التسويق ولسه في كثير اشياء تسويق، بدنا نتسوق صح بابا؟ إيه طبعا لسه ما خلصت. ها اشترينا اشترينا. واحلى شيء الابداع الجابه بابا، احلى شيء تحطها هيك. تمام. حلوة كثير كثير. هلا يا جماعة بدنا نروح على اللعب نعمل شغلات عملات، يلا. إيه لكان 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 ايه اليوم انا شايف ما راح اوصل على البيت، يعني انا من هلا جوعان، انتم ما جوعانين ما بعرف يعني. ما في اي مشكلة. ما في اي مشكلة يعني، يعني المهم تشتروا يعني. إيه. يعني المهم تاخذوا طلبكم وكل شيء انتم. ماشي يلا. وصلنا. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تضلوا بخير. يسعد لي قلبكم حبايب القلب، كيفكم؟ ان شاء الله تضلوا بخير. واذا كنتوا مالكم مشتركين لا تنسوا حطوا like، تشتركوا بالقناة، وتفعلوا زر الجرس عشان انا اطلع لكم. يخلي لي قلبكم يا رب. قضينا نهار كتير كتير، تعبنا وشوب، وخدنا اغراض واشتروا لبس اللي بدهم اياه، وفتنا كتير، وعدناكم نرجع ونعملكم اكله كتير كتير طيبة على طريقه يعني محترفه واحترافيه. بس ما لحقنا امبارح، السبب لاني كنا تعبانين، رحنا على المول تسوقنا، رحنا اكلنا المطعم، بس اليوم اكيد. يخلي لي قلبكم حبايب القلب، لاني جينا كتير تعبانين وتغدينا في المطعم، ويعني صار الوقت كتير كتير ضيق، ما حسنا نكمل الفيديو لانه كمان الفيديو بده شغل ومونتاج ولحتى ينزل. يخلي لي قلبكم حبايب القلب. وهلا حبينا نكملكم الفيديو ونفرجيكم الاغراض اللي اشتريناها، يلا ونمشي. وان شاء الله نفتح الاغراض. جبنا الاكياس طبعا اكيد، الماركة فولا موضة معروفة، فولا موضة. تمام، يخلي لي قلبكم يا رب. هلا بدنا نفرجيكم اياهم الاغراض طبعا. متحمسين نلبسهم. لا تقيسوا الاغراض اكيد، ما تقيسوا، ما في داعي خلص. في داعي. لا في داعي. ايه هذا ما بينقاس عالي، هذا نحن بنقيسه. تمام. وهي قماشته كثير حلوة. عن جد يا جماعة يسعد بحب قلبكم يا ال LC. رب، يعني ماركة LC ويكي جدا رائعة. ممتازة. يعني المول اللي رحنا عليه بضاعته عن جد يعني كثير كثير نوعية القماشة كثير ممتازة، يعني ممتازة. انتم تكونوا معنا وتشوفوا القماشة هلا وتلمسوها، قطنيتها اكيد فوق 90%. اكيد. شو؟ هي ماركة اللبس اللي جبناه. جينا على اللبس. طبعا هلا بدهم يقيسوا الاغراض مرهوف مرهوم، نجهزهم الاغراض، هدول اغراضي هدول بعدين. هلا بنباشر هلا باغراض مين؟ باغراض هدول، اغراض مين؟ اغراضنا. اغراض برهوم هدول. تمام؟ اوه يا جماعة هاي البيعة حلوة. طبعا هي البيعة في تحتها البلوزة. هلا انا بدي اعطيك الاغراض وانت روح قيسهم. شايفين يا جماعة الخير؟ عن جد الماركة كثير حلوة. شو اسم الماركة المول؟ فل موضة. وانا كمان. شايفين كيف؟ شايفين قطع كثير كثير حلوة. حلوة وأنا. بتجنن. ونوعية القماش بجنن. كثير بجنن يا جماعة. هلا هاي التيشيرت، هون الشورت تبع التيشيرت البلوزة، شايفين كيف؟ طبعاً. كيف حلوة؟ مين عليكم واضحين؟ هاي. هلا هدول مين بده يقيسهم؟ أنا. لا أنا. لا أنا. راح يقيسهم يا جماعة. طب روح قيسهم وتعال نشوفهم هلا، يلا على السريع. يا bye bye. برهوم يلا. لا يا جماعة. مثلا كثير كثير حلو، كثير حلو بجنن. فرجيهم لإلهم، فرجيهم لإلي، يا جماعة فرجيهم ان شاء الله. وين ورا؟ من قدام. هذا الطقم كثير حلو، تيشيرت اصفر مع شورت اسود، موديله كثير إيه. حلو. والباعة. الطقم معه ماركة جدا رائعة، يعني نوعية البضاعة عنده طبعاً. كثير كثير حلوة. هلا مرهوف دوره، لما نكمل لبرهوم نقول نخلص مرهوف. ما ايه حبايب القلب، هلا هذا الشورت اكيد لمرهوف. حلو كثير. طبعا مثل برهوم. مع هاي القطعة الأسود تطلع كثير كثير حلو عليها. نعم صار شوي. لا أحسن. هاي شو رأيك هيك؟ حلوة بتجنن مع هاد. شايفين؟ المراية يعني عن جد كتير. لون ال orange غير شكل. أنا بحب الألوان هي الصيفية، اللون هذا الصيفي بتبقى كثير حلو، أصفر، orange. مرهوف دورك هلا، شو رأيك بهالطقم؟ على اساس انه انت مالك شايفه يعني ما بتعرف. حلو حلو يعني حلو شيء بس. طبعا هذا الشورت شوفين شايفين لونه كيف؟ لونه كثير حلو فوسفوري. هاي البلوزة تبعه كمان التيشيرت تبعه كمان فيه هذا اللون نفسه فوسفوري من تحت عند الياقة. شايفين كيف موديلها؟ يلا يلا بيس. يا جماعة في قبعة كمان. انت هي الي ما الك. في قبعة كمان بابا. في قبعة كمان، ليه ما طبعا هلا بتطلع لك القبعة بس انا نرون متحمس. بس هي القبعة مرة في القبعة الثانية. هيك. هي كمان حلوة. wow هي كمان مرة. يلا انا ري ري انا هربان. شلون؟ ايه كثير حلو هيك بجنن. طيب شايفين يا ينزل. جماعة عن جد كثير كثير حلو بجنن يعني. يعني الشورت حلو، التيشيرت حلو، فوسفوري، كل شيء تمام. الوانه كثير حلوة، انا بحب الاسود دائما، الاسود الابيض هو ملك الالوان. ايه يعني انا كمان اصفر حلو، اصفر حلو كمان. تمام. هلا الطقم اللي بعده لمين؟ لبابا. لا لا لك هلا بعدين انا لك بنخلص لك اول. لحظة شوي نشوف شو عندك. شايفين يا جماعة، شايفين لونها هاي. محلاه؟ هي لبرهوم. تمام؟ شايفين لونها محلاه؟ كثير كثير قطنيتها حلوة هيك، بتحسها كثير ملمسها ناعم، يعني باردة بشكل. شايفين؟ كثير باردة. هاي لبرهوم. يلا على السريع غير. يلا دور مرهوف. هاي ال orange برتقال لمين؟ لمرهوف. تمام؟ لونها احلى شيء. لونها كثير حلو، قصتها كثير حلوة، كثير كثير حلوة، قماشتها كثير عجبتني، أنا كثير عجبتني قماشتها. والشورت طبعا للبلوزة، هي الشورت تبعها يا جماعة، شايفين كيف؟ كثير كثير حلو، رايق وحلو كثير. نفس أسود تبع طبعاً. برهوم. نفس. أسود، إيه طبعا مثل تبع برهوم، هذا مثل اللي عند برهوم. اكيد يا جماعة هلا هيك غير، بسرعة. غير شكل. ايش لك؟ كثير حلوة كثير، طبعا هي ما لها، إيه. هي ما لها، كثير حلوة بتجنن، كثير حلوة. فرجيهم اياها، ندار ندار فرجيهم اياها. هاي من وراها هيك. خلي يشوفوها، ايه هيك حلوة كثير. ندار كمان فرجيهم اياها، زدت لهم بوسات، من قدام. قول لهم بحبكم كثير. احبكم. حطوا. حطوا like، اشتركوا بالقناة يعني، يعني لا تنسوا. اشتركوا بالقناة، حطوا like، اي ما بينساها ابدا. اشتركوا بالقناة خلي والانستغرام. ها صحيح، الانستغرام على هذا الطرف، وتبع مرهوف على هذا الطرف. يعني مرهف على هذا الطرف بابا، وهذا على مرهوف. على مرهوف. مرهومة انا ما عنديش. لسه صغير ما عنده انستغرام، بس بدنا نعمل له انستغرام. والله اشي. هلا لحظة، لسه في كمان. تمام، هلا هدول ما استوون، هدول ما بيستوون. شلون يا جماعة البرتقاني؟ شايفين هاد الكلاش، هاد مرهوف. تمام؟ اكيد. هذا مرهوف. هذا احلى شيء. هذا بصير تحت هذاك الطعم بدون ما هلا تقيسه، ما بيأثر. هون في هاد ثاني صندل، هذا باتمان. هذا صندل كثير حلو، باتمان. خفيف. هذا برهوم. هذا انا اخترته. تمام؟ انا. تعالوا. حاطه. غيرت؟ فرجيهم فرجيهم، ليش ما لبست الاسود؟ لبس برهوم. لا، في الثاني. في واحد ثاني. اعطيتك اياه، انا اعطيتك اياه. رح روح اقيسه. جيبه تعال على السريع. بس تعال ركض. كنت جيران البس الشحاطة. ايه حبايب كويس. القلب، هلا هون لبس السكربينه تبعه والكلاش تبع لمرهف. أكيد. تمام. وهي الي بجنن. والشورت بجنن على البلوزة كثير حلو. انت الشورت كثير بجنن على البلوزة. والشحاطة. تمام. حلو كمان. هي كلاش. بالهنا بالهنا حبيباتي، بالهنا. شكرا حلو. بابا. ايه شدوا لي حالكم هيك هيك بضايات. شكرا. دفع المصاري. إيه، دفع المصاري خلص، ما بقى في دفع مصاري، خلصنا ما عاد في شيء. هلا هون في قبعه يا جماعة الخير، شايفين هي كثير موديلها حلو. وين الثانية هنيك؟ هنيك جوا دي. جيبها. هي لمرهوف. تمام. انا مرهوف يا جماعة. هي لمرهوف. الريشية. كثير حلوة كثير حلوة، يعني بتصير على كثير الموديلات اللبس يعني. مثلا مو ضروري هاد، تيشيرت ابيض، تيشيرت اسود، تيشيرت ازرق، يعني بتصير كثير عليها حلوة. ريشي مثلا نفس اللون. اكيد. هون هي الصفرة كثير حلوة. أنا ما أخذت لي كثير أغراض لأني عندي كثير بلايز. يا جماعة. حبيت بس شوف هذا الموديل كثير حلو، كثير عجبني هذا الموديل كثير كثير حلو. شايفين؟ إيش؟ ويا جماعة هي دبعة. طبعا وهي هيك شريتكم فيها، فرجيتكم إياها. اوه. وقت كنا بالمول مو هيك؟ فرجيتكم إياها بالمول. حلوة هي كثير. بالخطة كثير حلو الموديل. تمام؟ أنا أخذت هدول الاثنين وأخذت هي الكلاش أنا. تمام؟ يا جماعة أنا أحلى الزرقاء ولا الصفراء؟ اكتبوا بالكومنتات الزرقاء ولا الصفراء؟ حبكم. أكيد السوداء. هلا أنا بالنسبة للموديل شوفوا لي هيك شلون كثير حلو، يعني أنا ما غير جبت كثير يعني لأني عندي، بشوفوا لي هيك موديل حلو، موديل جديد مع المحيطة الجديدة هيك، عادة الموديل بيطلع كثير حلو يعني. كثير حلو. عرفتوا؟ بعدين هي من هون كثير يعني بتدخل هوا كثير حلوة المحيطة. هون بيقولوا لها شبكة، هون بيقولوا لها بتركيا شبكة. شبكة. ايه كل دولة بيقولوا لها اسمها شكل. ايه. إيه خليني لكم حبايب القلب، هون معنا المرهوف وبرهوم. يخلي لي اياكم يا رب. وهلا هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا حطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس لا تنضموا لعائلتنا وتكونوا جزء من عائلتنا. كثير دعمونا كثير بالقناة، بحبكم كثير. لا تنسونا بالكومنتات على اللبس اللي اخذناه كله، شو انا احلى موديلات كثير حلوة. مرهوف مرهوم شو شو والاغراض هدول مين بده يطبقون؟ لكن اشتري وحط وبنشطف الغراض. ايه ايه ايش تم القبض علينا. تم القبض على ليش وين حتكون انا تم القبض؟ بعدين كم قبعة؟ كم قبعة راسك؟ الكل معكم دقيقتين 120 ثانية، ما بدي اشوف شيء ابدا. هوا.